هسا لسه في موضة اللي الناس نايمين عنها واللي موجودة من زمان بس الناس مش منتبه لنا. شو هي؟ عارف شو هي؟ أنا بدي أصحي العالم. شو هي؟ أقسم بربي هذا أكبر شياطين إنس دخلوا لبيوت المسلمين. وأنا بقول لك كل أب من اليوم قبل بكرة ينتبه ويروح ويفحص اللي بدك أقوله. في إشي بيسموهم اليوتيوبرم. يوتيوبرم سمعتوا فيهم؟ يوتيوبر هذول يوتيوبرم، هذول اسمهم بين قوسين أبطال اليوتيوب، يعني بأخذوا مشاهدات في الملايين. هذول اللي بأخذوا مشاهدات بناء على قديش المحتوى فاسد. يعني بنت قليلة أدب، ليس عندها أدب ولا تربية، وهي ضحية أبوها وأهلها، بتلف بالعالم بدون أب بدون سائل بدون مسؤول، وتبث للبنات فكر إنه صرن زيي. وهاي الحياة. وفي آباء واقعين بمشاكل مع بناتهم من وراء هذا الشيء، وأميات. ملايين المشاهدات. اليوتيوبرت هاي بتربي في البنت قاعدة، وشباب نفس الاشي في يوتيوبرم، لا أشكالهم صح ولا حكيهم صح ولا أكلهم صح ولا تصرفاتهم صح. قديش بقدموا محتوى ضد الأخلاق، وملايين المشاهدات، والأولاد تربوا على موائدهم والأهل نايمين. عشان هيك بيجي بقول لك بعد فترة صف 11 صف 12 في مشكلة، المرأة بدها تشلح الحجاب، البنت بدها تشلح الجلباب. شو في؟ هذا مش ابن يوم، أنا بقول لك هذا كان رصيد سنوات من هذه المشاهدات ومن هذا الغزو الفكري لعقول البنات وللشباب. يا إخوة، هذه نحتاج منها وفيها إلى ثورة. نعم. واحد يقول لي شو أعمل يا شيخ؟ وقف النت في الدار، وقف النت في الدار. هنا فيش مفاوضات يابا، معاكي هذه أماني، سلمتك إياه أماني، سلمتك إياه أماني، بدك تدير بالك على حالك. لا، أنا مجبور أحارب شياطين الإنس. فيش مفاوضات في الموضوع. يعني زي اللي بيشرب بنقول له اشرب بكرة نص كنية وبعدها ربع. لا، بنقول له وقف عن الخمر نهائيا. أيها الأحباب، أسأل الله لي ولكم الخير والهداية والعفو والعافية، وهناك كثير من الكلام والإضاءات، ولكن حتى إن شاء الله رب العالمين يؤجرنا الله وإياكم في هذا الكلام، وحتى يؤجركم في أي مشاركة لمن يتاح له ذلك ويسمح له وقته وظروفه في الحراك الذي سيكون بعد صلاة الجمعة. أسأل الله العلي القدير رب العرش العظيم لي ولكم الهداية والخير وللأمة كلها. فيا أحبتنا في الله، إن شاء الله سيكون للحديث بقية في جمعات مقبلة إن كان في العمر بقية. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين استغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على النبي المعتبر. عباد الله، اعلموا أن الله صلى على نبيه قديما ولم يزل قائلا عليما، تنبيها لكم وتعليما وتشريفا لقدر نبيه وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يا ربنا العظيم، لا تدع لنا في هذا اليوم الفضيل ذنبا إلا غفرته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مكروبا إلا كربه فرجته. يا رب انصر الإسلام وعز المسلمين وأهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واستغفروا يغفر لكم. أنت يومك يوم الصلاة أقم الصلاة رحمنا الله وإياك.